انا لا قلت ماشي لك question ميرال. توسويس، دركا مزموط فاهمك في حاجه. شفتي حاجة تكبر معاك، شفتي البيئة اللي تربيتي فيها انت ماشي كيما البيئة اللي تربيت فيها انا. صحيح. par exemple انت كي ولكن يحكوا لك، اسمعني، انت كي كنت صغير بالي فرق بيناتنا كبير في ربي كبرنا في طاعته ان شاء الله. انت البيئة اللي كبرتي فيها انت على بالك باللي مفهوم حرب وثوره وذي يعني ما قستكمش، فاهم؟ انتم عندكم بعض يعني حركات تحرريه هكا عملتوها، مقاومات هكا في مناطق يذكروها لكم في التاريخ. متفق معك. بصح انا راني خلقت وسط العاصفه، فهمت؟ انا جدودي عاشوا في الاعاصير، donc نحنا البيئة اللي تربينا فيها والبيئة اللي تربيتوا فيها انتم مش كيف كيف. لا شوف، العاصفة كاين اللي ذكي اللي كيجتنب العاصفة، وكاين اللي غير ذكي يدخل في العاصفة. لا لا، احنا ندخلوا، لا احنا ندخلوا لها اسمعني، احنا ندخلوا لها في قلبها ونقولوا لها علاش؟ ايه، هذا قلة الذكاء. لا لا لا. الذكاء. لا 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 اخويا، احكم الذكاء تاعك عندك، شدوا عندك. كاينه امور كيما هكا ما نلعبوش فيها. حاجة اخويا الماء، اسمع اخويا الماء، نعطيك حاجة. مثلا انايا افتخر بالجنود الفرنسيين الذين قتلهم اجدادي، لا افتخر بجدادي اللي ماتوا. تفتخر بالجنود الذين اجدادك اللي ماتوا على جال الارض، ما تفتخرش بهم؟ هذوك شهداء عند الله. ما تفتخرش بهم، والافتخار لا ما تفتخرش بهم، علاش؟ لا اتاجر بهم. لماذا لا تفتخر باجدادك؟ اسمعني، هذوك الناس علاش ماتوا؟ السبب اللي ماتوا لاجله وش هو؟ انا شوف الطريقة. بعد اسمعني، بعد لا اله الا الله محمد رسول الله، السبب الثاني وش هو؟ ما هو لاجل الارض. من اجل الارض، ولكن انا كيفاش وانت علاش ما تفتخرش بواحد مات لاجل الارض؟ افتخر بانه قاتل العدو، نقول العدو الفلاني فرنسوا. اكيد حتى احنا نفتخر انه الجلالي مات. يا مزموط يا مزموط، اسمعني، احنا كي نفتخروا بهم الناس هذوما قتلوا الكثير من المستعمرين، مش في ليلة وضحاها مات. تقول فرنسوا مات، ماشي تقول الماحي ومحمد. يا مزموط، ما كانش دولة في التاريخ المعاصر هذا كامل كلفت المستعمر الفرنسي قد الجزائريين في التاريخ، عبر التاريخ تاع النشأة تاع الجمهورية ولا الإمبراطورية الفرنسية قد الجزائريين. أنا أكثر، بس نعطيك رقم تقريبي برك، آخر مرة قريته، آخر مرة في حرب واحدة جمعتنا تقريبا 70,000. اللي أنت اليوم تشكك تقول لي لماذا لا تفتخروا؟ نحن نفتخر بهم خاطر ماتوا لأجلنا، ماتوا لأجل الجزائر، فاهم كيفاش؟ والناس هذوما أكيد قتلوا الكثير من المستعمرين. نعطيك مثال، نعطيك فوق نروح معاك بعيد، نروح معاك انا على المايك، على المايك. اسمع هذا. انت واش سميتي روحك المزموط؟ سميتي روحك المزموط. اسمعني، اسمع هذه، شوف انا باش نغلبك، انا ما نروحش معاك ابعد. تغلبني بالكتم خويا الماحي. اسمعني دقيقة، اسمع هذه. انت قلت لي علاش ما تفتخروش انكم قتلتوا ودرتوا كذا في وقت الاستعمار. هذا السيد اللي يحكي لك جدنا، نقدر نجيب لك الان جريدة تاع المستعمر تتحدث على جدنا قتل 3. اي واش دير لعمرك انت ثم؟ جدي فك، ما نروحش معاك، اسمع، ما نروحش معاك، اسمعني، كبار المقاومين نحكي لك جدنا برك. ايوا اسمع، انا راني نختلف. غالب انت مشكلتك تريد ان تعيب الجزائر وتاريخها. عندكم problème. اي نفتخر بالشهداء تاعي لاني اليوم ننعم في الارض هذه بفضلهم. mais انت من حقك ما تفتخرش خاطر ما جابوش لك ارض. انت الناس اللي ماتت ربي يرحمهم على كل حال، شوفنا احنا الاخلاق تاعنا كجزائريين، ولكن ما عملوش لك يعني دولة كما يلزم. خلوك اليوم انت عندك مشاكل مع اسبانيا. كلمة يا الماحي، كلمة بلا كلمة. شكرا اخي العزيز. شوف خويا الماحي، راه بقات في طريقه الافتخار. مثلا انا منين نفتخر نقول جاك وفرانسوا وجاكلين هادو هما اللي ماتوا، ماشي نقول جدي الماحي وجدي محمد وجدي الجلالي هما اللي ماتوا. علاش؟ لانه عندما علاش ما تفتخرش بجدك كي مات في الجبهة؟ اسمع. نحن اليوم كي نشوفوا، نحن اليوم كي نشوفوا السنوار مات في الجبهة رحمه الله عليه نفتخروا به، نفتخروا به ونقولوا شوف فلان وفلان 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 من العدو. ما تفتخرش انت، ما تفتخرش انت بالسنوار. تفتخر بقتل لا قل لي انت تفتخر انت يا ولدي، ماهمش قتلى يا بهيم. شوف مزيد تعاود هذه تاع قتلى نسب لك الراس تاعك. العدو، العدو، قتلى العدو. شوف شهداؤنا الابرار نفتخر بهم الى يوم الدين، هذوك رمز للفخر. احنا انا كجزائري، انا شخصيا كي نعرف هكا كي نديغوتي ونتفكر بلي انا جزائري يطلع لي ال moral. انت اللي غالب جدودك ما حاربوش لاجل الارض، ولذلك انت اليوم عندك مشاكل مع اسبانيا، عندك مشاكل من تحت، عندك جنابك ما كانش، الجزر تاعك كل محتلة، البحر تاعك جهة المحيط، هذه راجع الى ماذا؟ جدودك ما قدموش واش قدموا جدودينا. هذا غالب، واش راح ندير لك؟ احنا مقدموا لي الكثير، نعيش في قارة ولكن اسمع. بلاد كبيرة. شوف يا جدك بلاد كي دايرة، احنا بلاد كبيرة لازم نفتخرك، فاهم؟ ما تقدرش انت تعيش في F1. اسمع خويا الماحي، اسمع. نعطيك حاجة اخرى، نعطيك حاجة اخرى. يا اعطيني كلمة ما تعطيني والو. انت من حقك ما تفتخرش، علاش؟ خاطر انت الثورة، وش اسمها الثورة في المروك؟ وش اسمها؟ شوف خويا الماحي، وش اسمها الثورة في المروك؟ لا لا ما تقولش لي ما تهربش، وش اسمها الثورة في المروك؟ اسمع، سميتها الثورة، هذا ما سميتها. لا لا لا، اسمها ثورة الملك والشعب. ايه ومن بعد؟ ماشي كيف كيف. انت تقول ان الملك هو الوحيد اللي دار الثورة، بينما نحن اسمها ثورة التحرير. والعطف ما معنى العطف الماء؟ حبيبي لا عطف لا كسر، لا الملك هو الاول، درتيه هو الاول. نحن ما عندنا حتى واحد قبل الشعب، الشعب هو الاول. يبا ما تجيش تكومباري روحك بيا، وانت تعلم جيدا انه الملك اللي انت تفتخر به وتقول دار الثورة من بينهم الحسن الثاني ابنه كان يجلس في مجلس الليوطي ولم يحاربه يوما. مشنا كيف كيف المزموط يا خويا. حبس هاي، شوف شوف اسمعني اسمعني، هذه نعطيك الكلمة، اصبر انت عندك الصبر، اصبر شوي. انا دركا كي نتحدث على الثورة، القادة تاعي والزعماء تاعي كل رفدوا السلاح وكامل مقاومين كامل، وبالدليل وبالصور وبالفيديوهات، واول عملية اختطاف في العالم كانت بسبب الملك تاعكم. المهم جيب لي انت التصويره تاع محمد الخامس ولا الحسن الثاني حارب في المستعمر، صدق باش زمطني حتى انا نسمي روحي الماحي المضبوط. ايه شوف خويا الماحي، خاصك تعرف مثلا بانه في المغرب الاستعمار تم اخراجه من المغرب في ظرف جيل واحد، في حين انه، وهذا ليس افتخار، انما نقول لك الحقائق كما هي، في حين انه خويا العزيز انت في بلادك تم اخراجه في 4 اجيال. علاش؟ لانه ما بقاتش في العضلات، وانما بقات في الفكر وفي الذكاء اخي الماحي. عباك علاش؟ عباك علاش؟ عباك علاش؟ مازال ما كملش الماحي، مازال. لا لا لا، دوك انت دوك تعتقد نفسك عطايش في السموم، بينما انت كنت محمية، لانك محمية. انت الاستعمار انت اللي جبتيه هزب، انت راك انت اللي قلتي لهم welcome to Morocco to مراكش، كانت مراكش ما كانش موروكو، انت اللي جبتيهم. يبا ما تجيش تقارن نفسك يا بنمي. انا راني 132 سنة نهضر معاك، نهضر معاك. نحن في جيل واحد اخرجناهم. يلا الروعة، اننا رائعون لاننا مش من يلا الروعة ونمي. ما درتيش الحرب انت، ما تعرفش وش هي الحرب، ما تعرفش تقاوم. انت جا الملك تاعك سلطانك في ذلك الوقت دار معاهدة حماية، هو اللي رحب بهم قال لهم ادخلوا عندي، احموني احموني من القبائل التي تثور ضدي. وخير دليل على ذلك انه انت استقلالك ماهوش كما استقلالي. ما عنديش زوز كارلاجات، ما عنديش السيادة عليهم، وانت اليوم عندك حدودك بحبل منا، مدين ليك مليليا منا، سبته منا، جزر جعفريه منا، مدري منا وشيه، جبل مضيق جبل طارق. اخويا ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. شوف خويا الماء، تقدر تكرر ما رحناش كيف كيف الى ابد الابدين، هذا لن يغير التاريخ خويا العزيز. اولا الشجرة الكبيرة هي التي ترجم. المغرب تم احتلاله من 14 دولة، 12 كانوا فقط. وقتاش هذه؟ وقتاش؟ عطينا التاريخ باش نروحوا نقروا عليه. واش من عام احتلوكم 14 دولة؟ مثلا نعطيك خويا العزيز ان مضيق جبل طارق اللي تهضر عليه كانت محتلة 12 دولة، والآن هذه كله فكنا من مضيق رجع. جبل طارق، احكي لي على المروك، المكان السلطة المركزية انا وقتاش نهضر على احتلوكم؟ المروك، هاي انا وقتاش نهضر على احتلوكم؟ المروك. وقتاش احتلوكم ملي انتم في مصر؟ نسمع، ملي كانت فرنسا وإسبانيا تقاسموا المغرب بعد مؤتمر برلين في 1884، كاين 12 اسبانيا مليون. تقسموها في 1800، انا في بالي من 1600 وهي تاعهم. ما قاريش التاريخ خويا الباحي، ما عندي ما ندير. قداش عندها سبته وهي محتلة قدا؟ السبته هذيك من 1415. كيفاش تتمنيك بيا تقول لي اسبانيا وفرنسا قسموها في 1800 وانت عندك 600 سنة محتلينك؟ ايه، لان انت راك تقارن قطار ولا لان حنايا اسمع. اسمع، نهضر معاك، احنا ما نتمنيكوش في الارض، احنا حتى في بعضنا كنظلوا بدا يا عم الارض برك كوني ظل متر ما نلعبوش فيه. قال له وين زوز كتارات يدونا برك بلاد normal عادي. انت راك مروكي وانا راني جزائري، قطار نص قطار متر انا ما نلعبوش فيها، وخير دليل العرجه هاك على بالك هي السروالك وروح تروح. نعطيك خويا المحمد، نعطيك مثال عندك الان. علاه تكذب؟ علاه تكذب؟ تقول اسبانيا وفرنسا تقاسموا المغرب في 1800 واسبانيا déjà مديها لك في 1400، علاه تكذب؟ ايوا خليني نقول لك علاش راني نكذب. لا انت ماكش مزموط، انت مزموط وكذاب، زيد تضيف اسمك المزموط الكذاب. شوف، غادي نزيد الكذاب على خاطر خويا الماحي، ولكن خاصك تسمع خويا الماحي، خاصك غير تهضر. احكي لي الحرب تاع 14 دولة، كيفاش اقتحموا المروك 14 دولة؟ احكيها لي اخويا، عيشني، انا نسمع، حاب نسمع هذه، روح. اسمع، هذوك 12 دولة هذوك احتلوا 12 برك، 12، اسمحوا لنا المشاهدين، المهم 14. زائد 13 زائد 14، زيد لها فرنسا واسبانيا، راني قلعت اسبانيا وفرنسا، اسبانيا وفرنسا هذوك. ليه خيرات ربي. راني على 12 اللي احتلوا مضيق جبل طارق، والان هو تحت السيطرة المغربية، اذا تم استرجاع من 12 دولة خويا العزيز. دخلت كيفاش مضيق جبل طارق تحت السلطة المغربية؟ ايه نعم، الان ما تقدرش تفوت منه الا اذا عطاوك الضوء الاخضر المغاربة خويا العزيز. منيكش قول والله. ولكن والله. لا والله sérieux، نحكي معك صح، انتم اللي حاكمين ودركا. إيه. نعم. يا خويا وعرين انتوما. طبيعة الحال واش سهلتنا خويا الماحي. والله انا كنت حاضركم انا، سامحني يا اسمع خويا الماحي، راه اسبانيا والبرتغال استعمروا امريكا اللاتينية وامريكا الشمالية كلها، والمغرب حدا. الانجليز خرجتوها من جبل طارق انتوما. وجبل طارق راه صاحبي ينتمي الى اسبانيا ولا لا؟ هذيك سولها سبنيول. شوف علاش اسبانيا والبرتغال المضيق حاليا المكان هذاك تحكموا فيه انتوما، ما احتلوش المغرب يا اخي. يا ودي اسمعني، اسمعني درك، لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله. انت الان لديك السيادة على مضيق جبل طارق. نعم. سبحان الله. ايوه، وروح فوت منا بدون اذن المغاربة، اتحداك. مستحيل، مستحيل تفوت مغاربة ثم وتفوت، انت تحسبها سهلة؟ بطبيعة الحال والله ما تفوت خويا. لا والله ما تقدرش، ما تقدرش. اسمع، شوف. شوف تفوت باذن المغاربة ما تقدرش. انت خويا الماحي باش تفتخر بخوتك في المغرب خاصك تفتخر. Oui راني نفتخر بكم يوميا، خاصة اللقطة الاخرى تاع مضيق جبل طارق. ولا ما قلتوش لينا، اسمعني المسخوط، المزموط، قلت المسخوط، اسمح لي المزموط، ولا ما قلتوش لينا قبل على هذه الحكاية؟ خليتونا حنايا نقولوا المراركه ما كاين والو وضعاف مساكن. لا نقول لكم وراني هاني نقول لك درك. لا لا لا، حاجة كيما هذه لازم تكثروا منها في اللايفات هذه. هاني مكثر الخويا، اسمع خويا. شوف كمل هاني معاك. اسمع، البرتغال واسبانيا تقاسموا الكره الارضية وداو امريكا اللاتينية كلها وامريكا الشمالية كلها، ورغم ذلك المغرب اللي حداني فهم ما قدرولوش خويا. طشتيني على بالك بالمعلومات هذه، كمية المعلومات. ايه ونزيدك حاجة خويا الماحي. زيد حوايج. لولا المغاربة لو كان راك انت الان تتحدث اللغة التركية. إيه انتم اللي تحرطوا الدولة العثمانية خرجتوها. نعم، لأنه لولا المغاربة لكان الأتراك وصلوا إلى المحيط الأطلسي ولا كانت شمال. انتم ما خليتهمش يلعبوا المحيط الأطلسي انتم. صحيح نعم، لأننا حافظنا على هوية شمال إفريقيا وبفضل. كنا قولوا المحيط الأطلسي واش راح يصرى زعما؟ واش يصرى كي المحيط الأطلسي؟ لو أن الأتراك وصلوا إلى المحيط الأطلسي لكان خويا الماحي الآن يتحدث باللغة التركية. انتم اللي منعتوا الشيء هذا. نعم خويا باش العزيز، معركة منعتوه؟ واد الشلف. واد الشلف. نعطيك معركة واد الشلف بين الأتراك والمولى إسماعيل، نعطيك معركة واد تافنة والحدود التي أقامها ولد إسماعيل مع الأتراك اللي دارها واد تافنة، ونعطيك معركة واد اللبن مع الأتراك. المهم خلاصة القول أنه لولا المغاربة لكننا كلنا الآن نتحدث باللغة التركية. مليح. ولكن وتحرتوهم أخي انتم. المحبة اسمعني، الدولة سميتو- العثمانية، دقيقة برك، اسمح لي. تفضل. انتم حاربتوا تفضل. الدولة العثمانية يعني بواحد الطريقة غريبة وما خليتوهاش تتوغل في المنطقة هكا يعني. لا، ماشي الدولة العثمانية، لأن الدولة العثمانية كانت في الشرق الأوسط للأسف الشديد. ونحن احنا وش لم كنا؟ يصلنا من حضارة العثمانيين إلا القراصنة واللصوص للأسف الشديد. قراصنة. وقول لي خويا العزيز، علاش فرنسا أصلا جاتنا في قراصنة. 1830؟ قراصنة. شوف، دير mute درك، خلاص درك اسمعني، دير mute. تفضل. شوف، التاريخ تاع الدولة العثمانية ولا الامتداد تاعها، انا ما ننكروش التاثير تاعها على المنطقه. دير mute خلينا نهضروا. المشكل انك انت ما تدعوهم بقراصنه، هم ناس مارسوا الجهاد البحري. الاشكالية انه انت تنمو تاريخ كان مقعور في ذلك الوقت اللي كان انتمائك للدول الصليبية على راسها اسبانيا، كنت انت الذرو تاعها ولا الكلب تاعها في المنطقه. اليوم تتجرأ على تاريخ اسيادك. احنا اللي علمناكم كيفاش تولوا رجاله، احنا اللي خلينا المنطقة هذه تعيش في امن وامان، احنا اللي قمنا بدحر الصليبيين. جيتي اليوم مش يقول عليك فمي، تسيء الى تاريخي وتصفهم بقراصنه. قراصنة كيفاش؟ قراصنه، دير mute، دير mute. كيفاش قرصان يلحق البلتيمور في الانجليز ويقوم بسلبهم واستعبادهم ويجيبهم هنا يبيعهم في سوق النخاسه؟ كيفاش قرصان يدير معاهدة تاع سلم وسلام؟ هضر معاك، دير mute. كيفاش قرصان يدير معاهدة تاع سلم مع دول كيما امريكا وبريطانيا والبرتغال؟ كي عاد قرصان تاخذوا غير قراصنة برك، انتوما خذوا غير قراصنه. نزيدك من الشعر بيوتا، يلي تدعي القوة وتقول لي انت قرصان. سلاطينكم وصف أحد حكامنا فقال له: يا سلطان الحواتة، والقصة معروفة في التاريخ هذه. فأجابه بوشلاغم، ربي يرحمه ويوسع عليه، مشي بالهدرة، جاب له راسه في قفة، جاب له راسه في قفة وقدمه هدية للباب العالي. اسمعني، كيفاش انا يا قرصان نحيك راس تاع السلطان تاعك نديروك في قفة مني كبيرة؟ كيفاش انا السلطان ندير معاهدات مع دول العظمى يديروا معايا السلم والسلام؟ قلت لي غير قرصان، قلت لي غير قرصان، يا قرصان. علاه جيت في بلادك ونحيت لك الراس تاع السلطان تاعك درته لك في قف؟ انك لص. لص، ايه، نسرقوا الريسان هنا. لص لص مني كبير، سرقت التلفزيون بلازما، انا دخلت سرقتك في الجدار وسلطان في قصر وامبراطور، انا دخلت ناكل راسه في قفة ولا لص؟ لانكم كنتم ضعاف وكنا طول تاريخنا اقوى منكم. راك تتحدث على العصر الذهبي تاع الاسطول الجزائري، تتحدث على 300 سنة حكمنا فيها البحار، واليوم جاي توصفني انت كنت قرصان، انت كنت قرصان، كنت قرصان. على الدول الكبرى تحسبوا لي الف حساب والمعاهدات ما زالت موجوده. اتفاق السلام بين الجزائر، نهضر معاك، روح للامريكان نقول له علاه درتي السلام مع قرصان؟ ما تقدرش. روح للانجليز وبرتغال قول له علاه استجبتي لطلبات القراصنة هذوما وطوعوك؟ ما تقدرش. نزيدك حاجه، كاينه واحد الحرب في التاريخ يقولوا لها حرب العشر سنوات. حرب العشر سنوات هذه كانت مع الاسطول الفرنسي بسبب استيلائهم على سفينة دينا لهم العناية وحتى ست سفن ولا سبعه. معروفة الحرب هذه. روح قول لهم راكم كنتوا تحاربوا في القراصنه. هذا التشويه اللي راكم تقوموا به لسبب واضح، في الفترة اللي كنا فيها نحن اسياد وجزءا من الخلافة الاسلامية، انتم كنتم الكببل والكلاب والجيران الدول الصليبية، انتم كنتم تنفذوا الطلبات تاع الصليبيين. اليوم كبرتي وليتي تتحدث معايا على البطولات وجايني تقول لي جدك كان قرصانه. قول كي عاد جدي قرصان علاش جاب، اسمعني، كي عاد جدي انا قرصان علاش جاب لك راس جدك في قفة؟ نجاوبك يا الماحي، ها اسمع لي الله يحفظك، اسمع لي خويا الماحي. شوف، ياك انت تعرف مبارك الميلي ولا ما تعرفهاش؟ رحمه الله عليه. رحمه الله عليه. ارجع لينا للتاريخ تاع الفترة. راني راجع لك للتاريخ. راني راجع لك للتاريخ، لان مبارك الميلي هو اكبر واحد اللي هضر على هذه الفترة هذه، ومبارك المالي ماشي هو المصمت ولا مخاطب. مبارك الميلي تاريخ الجزائري القديم والحديث فيه ثلاثة نتاع الاجزاء. روح لي خويا الجزء الثالث الصفحة رقم 11 وقرا هذه. انا الا بغيت نقراها لك نقراها. يا مزموط يا مزموط، مبارك الميلي رحمه الله عليه وفلان وفلتان، حاليا في ذلك المعاهدات اللي درناها نحن مع دول الوازنه كما امريكا والبرتغال وبريطانيا. تكلم جاوبني، انا نهضر معك بالمعاهدات، انا نهضر معك اسمعني. لا اله الا يجاوبك انا يا ولدي، نهضر معاك ما تجيبليش وقال فلان وقال فلان. انا عندي معاهدات. اليوم ندخلوا للصفحه الرسمية تاع وزارة الخارجية تاعنا في امريكا، كاينه معاهدة تاع سلام درناها مع امريكا في 1700 في ذلك الوقت. انت القراصنة الاتراك يا المحي ما تبني قراصنة الاتراك، اتراك هذوك اتراك. اسمع السؤال هذا، ما انا باش هنا نحبسك. وكيفاش في وقت القراصنة الاتراك كانت تسمى الدولة العثمانية عندها مشاكل مع دول وقاطعه معهم العلاقات، بينما نحن كانت عندنا معهم علاقات؟ وش معناتها؟ نعم، لان القراصنة واللصوص الاتراك كان لهم شبه نزلني كمك القحب، زلتي تذكر تاريخ الجيت قراصنة ولصوص يا ولد القحبه. انت الملوك تاعك والسلاطين تاعك كانوا يتبعوا في الذري، انا ما حكمت منك وقدرتك. طالع انا تحكي لي انا على 300 سنة كنت نحتل في البحر بقى. يا كبون قراصنة، انتم غير قراصنة انتم، وانتم ما.